يا للطول ساعاته يا للأحملاته يا للطول ساعاتك يا للأحملاته لو ودعك اليوم تتولاني العدوان قل يا ليل لو دار شما تطول وياك سهر ما أمل البواكي حتى لو تعمى النواظر أحزين بس هالليل يمي وما تشوف عيوني باتر صدقني يا ليل القهر يا ريتك تطول دهر خايفة من شبوح القدر وخاف المكسور خاطر يا ليل